لماذا سئم قائد برشلونة بشكل متزايد في كامب نو؟ وفقا لمحطة الإذاعة الإسبانية كادينا سير، قطع قائد برشلونة محادثات العقد بعد نفاذ صبره أخيرا مع النادي بسبب الشائعات المستمرة والمزاعم بأنه أحد الأسباب الرئيسية للاضطرابات حول نو كامب. ميسي يشعر بخيبة أمل من أي عدد من الأشياء المنبثقة عن حياته في برشلونة في الوقت الحالي. سئم من اتهامه بإدارة النادي. سئم من الناس الذين يقولون أنه يوظف المدربين ويطردهم. سئم من الادعاءات التي يختارها من يجب أن يوقع ومن يجب أن يلعب. وسئم من الاتجاه العام للنادي والأخطاء الفادحة التي ارتكبوها في سوق الانتقالات. كفى الآن وقد فعل ذلك. وفقا لبرنامج الإذاعة اللاربيرو، أخبر النادي أنه سيغادر في نهاية الموسم المقبل. ماذا وراء ذلك؟ ما مدى احتمالية حدوث ذلك؟ القصة كلها بحاجة إلى السياق. تم تقديم ادعاءات ضد ميسي بأنه يريد من النادي التعاقد مع المهاجم الفرنسي أنطوان غريزمان من أتلتيكو مدريد، لكنه لم يعد يريده هناك. غير صحيح. على المستوى الشخصي، انضم غريزمان إلى ميسي ولويس سواريز إلى جانب زوجاتهم لتناول العشاء وعلاقتهما جيدة، على الرغم من أن غريزمان لم يجد مكانته بعد في الجانب. على أي حال، هناك جهود واعية من قبل كل من ميسي وسواريز لمساعدته على التكيف. على الصعيد الإداري، اتهم بإقالة المدير السابق تاتا مارتينو وتعيين المدير الحالي كويك سيتين لأنه أحب أسلوبه في كرة القدم. غير صحيح. بصفته أفضل لاعب مدفوع الأجر في النادي، تأتي شائعات مثل هذه مع المنطقة. وصحيح أنه عندما يتم اتخاذ أي قرارات رئيسية تتعلق بجوانب اللعب في النادي، يتم دائما استشارة أسماء النجوم. بالطبع هم ليسوا شيئا محددا لبرشلونة، وإلا فإن ذلك سيكون مهملا. ولكن من الواضح أن هناك مشاكل يصعب إيجاد حلول لها. على وجه الخصوص، قدم الرئيس جوزيف ماريا بارتوميو وعودا فشل في الوفاء بها، وأعلن وهو يعلم جيدا أنه وافق بالفعل على توقيع غريزمان. سنحاول استعادة نيمار. وقال سنقيل إرنستو فالفيردي من أجل ضم شافي، لكن في النهاية قرر كل من النادي ولاعب الوسط الأسطوري عدم قدرتهما على العمل معا في تلك المرحلة. منذ تجديده الأخير، كان لدى ميسي بند في عقده يسمح له بالمغادرة في نهاية الموسم، على الرغم من أنه سعيد في محيطه المألوف على المستوى الشخصي، ربما كما لم يكن من قبل، إلى أنه يبقي السبورة على أصابع قدميه. يريد أن يتنافس الفريق خاصة في أوروبا، وإذا أثار شكوكا حول مستقبله، فسوف يجبر الجميع على إيجاد حل، أي أن يكونوا أذكياء في السوق ويجلبون لاعبين. كانت المفاوضات بشأن تجديد العقد تسير على ما يرام، لكن العروض على أرض الملعب تركت الأرجنتيني غير سعيد، وتضاءلت الثقة في سيتين بسرعة من نسبة كبيرة من الفريق. جاء كل شيء في الصدارة بعد التعادل ضد سيلتا فيغو، الأمر الذي جعل هدف الفوز بالدوري أكثر صعوبة. تم تبادل الكلمات الكبيرة بين سيتيان وبعض أكبر أسماء الفريق بخيبة أمل، لأنه لم يتمكن من القيام بالعديد من الأشياء التي كان يأمل في القيام بها عندما وصل لأول مرة. أخذ مقامرة، وقال للاعبين إن الأمور لا يمكن أن تستمر بهذه الطريقة، وأنه إذا لم يكن هناك تغيير فيمكنهم التخلص منها بسهولة. لا يوصف بأنه إعلان استقالة، ولكن طريقة للبحث عن رد. جرت محادثات بين القباطنة وسيت وكذلك مع بارتوميو، وبدأ بناء الجسور مرة أخرى. وضع جيرارد بيكي، أحد القباطنة ورجل لديه أنف دائما لتوقيت جيد، تغريدة يطلب فيها الوحدة بين النادي ومعجبيه. لكن في ظل هذه الخلفية من انعدام الثقة، في وقت يمكن فيه استبدال المدير، عندما يتعين على اللاعبين التوقيع، عندما يتعين التفاوض على عقد جديد، قام ميسي بثني عضلاته وسمع الجميع شكوكه. على الرغم من أنه جاء
الأداء عبر محطة إذاعية. بالطبع كانت هناك لحظات تقاطع طرق سابقة في الماضي عندما اقترب ميسي من مغادرة النادي. في أيامه الأولى عندما كان يقاتل مع البيروقراطية الإسبانية ولم يكن بادئا آليا في برشلونة، اقترب إنتر ميلان من توقيعه عندما أشاروا إلى أنهم لم يتأثروا بأي حال من الأحوال بشروط شراء بقيمة 150 مليون يورو، وكانوا مستعدين لثلاثة أضعاف راتبه. كلمات الحكيمة للرئيس آنذاك جواني لابورتا. تأرجحت الأمور، بقي ميسي الذي لم يرغب أبدا في الذهاب. لقد أدت محاكمات التهرب الضريبي التي حظيت بتغطية إعلامية كبيرة إلى خسائر فادحة عليه وعلى أسرته، وتركته قريبا من الرغبة في مغادرة ليس برشلونة فقط بل إسبانيا أيضا. ولكن بمجرد أن تم حل كل شيء وعاد إلى التدريب قرر البقاء، على الرغم من أنه في ذلك الوقت كان بإمكانه اختيار أي ناد في العالم، ليس أقلها مانشستر سيتي، حيث كان غوارديولا على وشك توليه. والآن جاءت أزمة ثالثة ومعها طلقة شديدة عبر أقواس لوح التردد، مصحوبة برسالة واضحة بعد 3 تعادلات. وعلى الرغم من بدء المرحلة الثانية من حملة الدوري في الإطار الصحيح للعقل، سرعان ما أصبح واضحا تماما أنه، كما كان يشك في وقت سابق في الحملة، لم يكن فريق برشلونة هذا جيدا بما يكفي للفوز بالأبطال الدوري. لم يتمكن برشلونة حتى الآن من وضع اللمسات الأخيرة على صفقة للمهاجم الأرجنتيني لوتارو مارتينيز، على الرغم من حقيقة أنه هو بالضبط نوع اللاعب الذي يحتاجونه إذا أرادوا الاستمرار في التنافس في المستوى الأعلى، وهم متفائلون في النادي بأن بإمكانهم الحصول عليه. ستملي كرة القدم إذا كانت هناك حاجة لمدير جديد، وهذا قد يعني نسيان الأعداء القدامى ومحاولة الاقتراب من شافي مرة أخرى. فيكتور فونت، المرشح لمنصب رئيس النادي في الانتخابات المقبلة في عام 2021، لم يخفي حقيقة أن أول شيء سيفعله إذا تم انتخابه هو تثبيت شافي كمدرب، أيا كان المسؤول في ذلك الوقت. من شبه المؤكد أن تشافي يفضل أن يأخذ الوظيفة معه على رأسه، لكن كرة القدم هي كرة القدم، ولا تقول أبدا أبدا. في حين أن عودة شافي قد تشهد تجديدا مرحبا بأسلوب برشلونة للفريق، سيتعين علينا أن نرى ما إذا كان الكابتن القديم سيعالج المشاكل العميقة التي تحدث في الجانب، ومعظمها نتيجة فريق ناجح للغاية وجيل رؤية أيامه الأخيرة. وفي الوقت نفسه سيراقب ميسي كل شيء باهتمام راسخ. إذا أعجبك الفيديو لا تنسي الإعجاب والاشتراك بالقناة ليصلك كل ما هو جديد.